اخواني، مرحبا بالجميع. اليوم غنحاول انني نعطيكم لو دوسيي ديال المدرسه العليا لصناعه النسيج والملابس، ليكول سوبيريور دي زاندستري تكستيل اي دو لابيلمون. غادي نهضر فقط بخصوص الناس ديال البكالوريا، شنو طريقه الترشيح بالنسبه لهم. كيف ما شفتوا لو كونكور ها هو تفتح، هذا الموقع الالكتروني الخاص بهذه المدرسه هذه اللي هي تقريبا تابعه لوزاره التجاره والصناعه والاقتصاد الرقمي، وراه درت عليها فيديو خاص ديالها، يعني على المعلومات ديالها. انا فقط غنهضر على الاجازه المهنيه بالناس ديال البكالوريا. راه كاين في احسن الماستر والانجينيور ديتا، ولكن الانجينيور ديتا خاص بالناس ديال باك بلس 2، هذا فقط هو اللي خاص بالبكالوريا. اوكي. كيف ما شفتوا هانتوما كتشوفوا المعلومات قدامكم. هاد لا ليسونس بروفيسيونيل de l'ESITH est accessible aux bacheliers scientifiques ou économiques. هادشي ديجا هضرت لكم عليه، زعما انها صالحه الناس اللي عندهم بكالوريا علميه واقتصاديه و لي سيونس ايكونوميك اي جيستيون. الكونديت عندهم الناس اللي عندهم سيونس ايكونوميك اي جيستيون عندهم الحق انهم يدفعوا جيستيون دي زاشا سورسين اي ديفلوبمون دو لابيلمون. جوج ديال لي فيليير. بالنسبه لي سيونتيفيك راه عندهم الحق يدفعوا لهم بخمسه. سي بون، حنا غادي نهضروا فقط على الدوسيي وندوزو. لي فيليير ها هما، راه خمسه لي فيليير اللي كاينين. بالنسبه لي دوكيمون اللي غديبوزيو شنو هما، خاص تكون عندك شهاده مدرسيه ديال السنه الثانيه ديال البكالوريا، بلي راه كتقرا في السنه الدراسيه ديال السنه الثانيه بكالوريا. وخاصك تصويره، يعني تصويره غيسون، يعني صوره شمسيه. رولفي دو نوت، يعني دي 3 زاني دو لونسينمون سيكوندير، يعني لي 3 زاني ديال الجامعه المشترك اللي مشيتو عند المدرسه او الليسته اللي كتقراو فيه، غتاخذوا من عندهم، يعطيوكم واحد الغولفي دو نوت كامل فيه السانكيام وسيزيام والباك، وكوبي ديال لاكارت ناسيونال، الغوسو ديال الفيرسمون دي فري دو بارتيسيباسيون او كونكور. سي ان هو سي ان هي لاكارت ديدونتيتي ناسيونال، يعني فوتوكوبي لاكارت ناسيونال. ماشي مهم تكون، ماشي مشكل تكون واش ايغاليزي ولا ماشي ايغاليزي، حيت راه لاكارت الاصليه. علاش؟ لو بايمون ها هو لو بايمون. كيفاش غديروا؟ غتخلصوا واحد لي فري دو بارتيسيباسيون او كونكور. اوكي. لو بايمون ها هو غتمشيو تخلصوه فين؟ عندكم 500 درهم، 500 درهم افيرسي اون فافور ديال لو كونت ديال او اس اي تي اش. ها هو لو كونت نيميرو، تهزو كامل ديو وغديروا الفيرسمون او بري ديال تجاري وفا بونك. لاجونس ديالها راه هو كازا مارجان. يدو نتوما هاد الارقام كاملين، مثلا عند شي واحد شي تجاري وفا بونك ولا شي حاجه، باش ديروا لي فري تخلصوهم. و لو فيرسمون peut être effectué dans toutes les agences ديال التجاري وفا بونك. يعني فين ما مشيتي لاي تجاري وفا بونك غادي تعطيهم هاد لو كونت هذا وتفيرسي لهم 500 درهم في لو كونت ديالهم. اوكي. لو كونكور راه ديجا دويت عليه، لي تيست وداكشي ها هو. هادشي كامل، فلي سيليكسيون سو فera sur la base des preuves de sélection écrites suivant les horaires sur la convocation. Seuls les candidats figurant sur la liste officielle sont autorisés à passer les tests de sélection. هما غادي يعيطوا على الناس، نعرفوا لا نوضيو لكم. حنا فقط غادي نهضروا على الطريقه ديال الترشيح، ولا كيفاش كتحطوا او كديروا هاد الديبوزيو هاد لو دوسيي. فالديبوزمون او فين كتحطوا هاد الشيء، هاد الدوسيي هذا، فتقريبا فهو كديبوزيو جو بونس في لو ليان ديال المدرسه اللي هو admission@esith.ac.ma. هذا هو فين كديبوزيو هنايا. غادي نشوفوا اننا كيف ما شفتوا هنايا، فطريقه لي زادميسيون تقريبا واش تصيفطوا هادشي في المايل، جو بونس با. مي احسن حاجه غديروا هو غتعيطوا على هاد التالي هذا، غنحطوا لكم حتى هو في لا ديسكريبسيون ديال 05 22 98 50 38. غتصونيو عليهم. بلوس تقدروا ديروا لادميسيون كيفاش كومون ديبوزي هاد لو دوسي هذا، حيت ما واضحش هنايا. ها هو الدوكيمون ا ديبوزي. ملي كنقول ديبوزي يعني خصك تحطو في الانستيتو، يعني خصك تحطها او في هاد ليكول هادي. اوكي. بالنسبه للدوموند، حيت كديبوزي هاد لو دوسي هذا، حيت المهم غتخلصوا هادشي، غديروا الفيرسمون ديالكم في هاد لو كونت هذا، وتجيبوا واحد الروسو، حيت داك الروسو غتزيدوه مع الدوسي ها هو. نتوما كيفاش غتعرفوا دابا الطريقه على ود هاد الكونفينمون دابا اللي طاري؟ احسن حاجه غتعيطوا عليهم في هاد ها هو ديال لي رونسينمون انسكريبسيون دو كونكور. ها هو التيلي ديالهم، ها هو بالخضر. اول مايل ها هو.
دونك هو هذا 06 44 63 69 39 ولي المايل ديالكم. دونك احسن حاجه غديروا هو سيكو تصونيو عليهم باش تعرفوا كيفاش غديبوزيو يعني في هاد الاجواء هادي، حيت دابا حنا ماشي في الحاله العاديه. اوكي دونك المهم هذا هو الدوسي ديالكم. ها هو هاد اللعيبه ديال الغوسو ديال الفيرسومون كيدار في هاد لو كونت هذا 500 درهم في تجاري وفا بنك. سي بون تقول لهم اي اوبري ديال تجاري وفا بنك اجونس كذا مرجان، تقولوا عليهم بحال هكا راه هما غادي يعرفوا. سي بون. لكن احسن حاجه قبل ما ديروا هاد الفيرسومون هذا هو سيكو تقول لهم واش نصيفطوا لكم بار مايل ولا شنو. اوكي حيت ملي قالك ديبوزي يعني راه خصك دي الدوسي حتى لكازا. اوكي هاد المدرسه راه كاينه في الدار البيضاء، راني هضرت عليها، نخلي لكم حتى الفيديو ان شاء الله في سميتو. دونك هذا هو اللي كاين بخصوص الاو اس تي اش. دونك تقريبا الامور راني غنوضحها مزيان في الفيديو الخاص بها. راه دويت عليها انا فقط. هادشي اللي دويت عليه راه لو سيكل دو ليسونس بروفيسيونيل الاجازه المهنيه ديال او اس تي اش اللي فيها لو سيكل دانجينيور، ولكن هو خاص بالناس ديال باك بلس 2 ولا الماستر اللي خاص بالناس ديال الاجازه المهنيه او لا ليسونس بروفيسيونيل. اضافه الى واحد المعلومه، فالناس اللي بغيو يقراو فيها فكاين عندك لا كونتريبيسيون دي زيليف او كو دو لا فورماسيون دو 25000 درهم، 25 يعني 25000 درهم باغ اني. دونك وكاين لا بوسيبيتي ديال الانترنات بور لي ريزيدون اور كازابلانكا، يعني الناس اللي ما ساكنينش في كازا راه عندهم الحق يدفعوا الانترنت، ولكن في لي ليميت ديال اولا لا ليميت دي بلاص ديسپونيبل. دونك هذا هو اللي كاين. الا بغيتو تكونتاكتيهم راه هما التليفون ديالهم باش تعرفوا الطريقه، حيت دابا راه ما يمكنش ديبوزي لو دوسي ديالك. دونك في الاخير فكنتمنى نكون عطيتكم مجموعه من المعلومات، وكنتمنى لكم ان شاء الله التوفيق والله يسر لكم الامور ان شاء الله. بالنسبه للفيديو الخاص بهذه المدرسه هذه راه غتلقاوه في القناه ان شاء الله. بون كوراج ليكم.